انه احنا الجزائر، هذه الحكمة وهذه الجزائر اللي هي القيم وهذه الجزائر المبادئ، العالم هو اللي يحتاج الجزائر والرياضة هي اللي تحتاج الجزائر وهي. العالم يحتاج الجزائر. الاخوان دابا نتوما حطوا التليفون وسبوا كي بغيتو، انا ما غنسبش، سبوا نتوما. العالم يحتاج الجزائر. هذا وزير الميريكان ما قالوهاش. الصين شتي الصين، الا مشات الصين، الا مشات الصين، الا وقفتها وقفات الصين. شفت الصين اخوتي، الصين الا ناضوها واحد الصباح وقال سيدي حنايا ما غنخدموش اليوم، مشينا فيها. ماشي يضربونا بالنواوي ولا بالكواوي ولا بالزمر، لا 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 لا. الصينيين ما يحتاجوا لا قنبلة لا عسكر. ها واحد النهار يقولوا اليوم نصبحوا ناعسين حتى 10 الصباح، يديروا la sieste جدك من 2 ل4 د العشية، ينعسوها 2 ساعات. شتي لا مشاو حتى نعسوا الشناوه 2 ساعات، مشينا فيها كامل العالم. كنهضر معاكم بالصح. الجزائر 60 عام وهي ناعسه، حتى واحد ما سوق لها.